اهلا وسهلا. وكاين هذه صح سهلة، قربوا. كاين هذه ثاني راهي قبل من العشرينات وهبط، série تاع رواد جديد، طابلو تاعها ثاني نظيف مش مكسر مش كذا، الصواشي فيها موتور. اذهب كلب. واش حبيبي نجيك انا، هاني جاي خويا، هذا نقا نكمل ضد فادي، هذا نكملهم ونجيك. راني كل وحده نصورها وحدها دروك، كل كروسه نصورها وحدها باه ما تقولوليش. واقل من 20 مليون هذه راه واحد نحلباه يا ربي يجيبها. ها زيد ريقلو ريقلو الاخضر ريقلو. ها فيها موتور هذاك ال simple 75 ولا ما على باليش يسموه. المهم الدقادق زينين ثاني داخل، السخانه ما يسخنش، نقص حويجه تاع زيت، نقص حويجه تاع زيت بصح زين. هاي هذه هي، ربي يحفظكم ان شاء الله. وذاك زيدوا تبعوا الفيديو الاخر راه جاي.